السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين على خير وبخير اختي، ولقاكم هذا la vidéo نتوما في اتم الصحة والعافية ان شاء الله. زلتي بدوكال، نتمنى ان شاء الله la vidéo تخاكم سينيا في المان لهنا دو فرح ان شاء الله. عرفتي واحد الجو عندنا، واحد البرد وواحد الضبابه واحد الجو، والله العظيم الا سوينو بالبون غدوين الرفيسي ديال الجو دا. نمشي دابا ندوز عند الطبيبة غير تعطيني واحد l'ordonnance ان شاء الله، وغادي نجي خشية بالبول اللي غادي ندير. والله العظيم الا الجو نسني يقر في الحال، موز يقر في الحال. البنات ردوا البال دابا مع الوليدات، واحد البرد كاين دابا و les oreilles الودنين كيضروهم، وواحد البرد كاين، واحد الريح كاينه، كاع الوليدات دابا مرضوا. زعما غير الله يدير الخير وصافي، الله يلطف داكشي. البنات هذا هو السبب اللي خلاني نغبر عليكم. ولدي مرض، ضربوا البرد وجاتو السخانه، راكم عارفين دابا هذا الجو دابا وهذا البرد اللي كاين، ايوا صافي وضرينو حتى هكا الودينات. صافي المهم عطاتو الدواء، عطاتو كلشي، المهم ولا ça va دابا راه كيلعب كلشي مزيان. كنت غادي نقولها لكم لان انا تخلعت فاش شفت انا هكاك، فاش طلعت لي السخانه تخلعت. ايوا صافي البنات هذا هو السبب اللي خلاني نغبر عليكم. يتخدي انا اللي يشير، ايوا راكم عارفين اللي كاين. المهم غنمشي دابا ندوز عند الطبيبة، وان شاء الله ملي غادي نرجع ان شاء الله نبارطاجي معكم الروتين ديال اليوم. واحد الراس كيقول لي اش كيقول لي هذا الراس، واحد الراس كيقول لي الددو غادي غابلبول نجي ندير بداز لان الحال بارد بزاف، كما قلت لكم الحال بارد بزاف. ايوا صافي المهم البنات هانتوما معايا، و سمحوا لي ما نقدرش والله الا ما كرهتش انا نبقى شاده الهضرة معكم في الطريق، ولكن كاين واحد الاشكال ديال ما عنديش support في الطوموبيل، وبغيت les supports في الطوموبيل دات دوت شوية مشيت دا تيليشان السكوس نغدو انا صافي درت التليفون. ايوا صافي المهم هادشي اللي كاين البنات. السبيت عمرني بردان. المهم البنات هذا هو السبب اختي اللي خلاني نغبر عليكم. السلام عليكم غزالات اختي، انا رجعت معكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اختي نعاود نقولها لكم مرة والف مرة اختي علاش لا، اموركم هانيه. نتمنى ان شاء الله هاد la vidéo يلقاكم نتوما 5 5 يا ربي. المهم اختي بقيت في هضرتي، جيت اختي ورديت بداز، وكانت عندي شي تقديه كانت خاصاني، ملي جيت مع الطبيبة مباشرة تقديت. المهم الامور كاملة مزيانه، راكم عارفين غير الدواء ديال السخانه وصافي، هادشي اللي كاين البنات. صافي وتركت التقديه وجيت اختي غير بالبول. يا سلام يا سلام. المهم انا اختي من العشاق ديالو، كندير مثلا جمعه كسكسو، جمعه بداج، جمعه سميده، المهم هكا كنوعو صافي. اختي المهم خليكم معايا البنات في la routine ديال اليوم. خديت واحد المشتريات زوينين بزاف، اثمنه raisonnables، غادي نشاركهم معكم وغادي نشارك معكم كذلك. المهم هانتوما معايا وصافي، داكشي اللي غادي ندير في هاد النهار اختي غادي نبارطاجيه معاك، خليك معايا في la vidéo. ايوا صافي المهم البنات، من بعد ما رديت اختي كيف ما قلت لكم باداز هنا صافي راه درت ليه التفويره الثانية، درت الماكينة اختي تصبن ودرت فيها داك المعطر ديال بيم، راني déjà مشاركاه معكم البنات. هذا هو اللي حسن صراحة. وحتى داك الغوص داك الشيبي ما بيش، والغوص هو اللي عيان، ولكن هذا الموف هذا واعر بزاف، هذا هو سيدهم ديما كنقولها لكم. صافي البنات اول حاجة كيف ما قلت لكم هي دزت اختي دوزت تشطيب على الدار كاملة. انا راه كنصور معكم غير مقاطع، راكم عارفين هكا الوليدات باركين في الدار، صافي راه ما نقولش لكم ما كنلقاش نصور مزيان. نفس الحاجة البنات ال patio ولا la cour حتى هو دوزت عليه، دوزت عليه التشطيبه، ولكن اختي واحد الفنيكيشه ما خلاتنيش. الله يحفظهم يا ربي ويخلي لنا وليداتنا ويخلي لكم وليداتكم يا ربي ويخلي لكم ما عز عليكم. دوك انت تفربي ما يدوركم انت عزه ان شاء الله. المهم البنات الا وصلتوا اختي هنايا ومازال ما خليتيش ليا like، فما تنسينيش اختي من les likes ديالك، لان البنات مقارنة مع المشاهدة كنلقى les likes قلالين بزاف بزاف، فما تبخلوش عليا كيف ما حتى انا ما كنبخلش عليكم باش نحط لكم فيديوهات، فما تبخلوش عليا من les likes ديالكم والتعليق ديالكم الزوين اللي كيفرحوني بزاف وكيشجعوني باش نوض نصور لكم ونشارك معكم محتوى نقي، محتوى هادف، ونشارك معكم حتى شي وصفات اللي زوينين. المهم انا بالنسبة ليا اكثر حاجة كنرتاح فيها هي ملي كنشارك معكم شي وصفه ديال الطبخ. هذه هي اكثر وصفه، يعني اكثر حاجة كتعجبني. ايوا من طبيعة الحال انا من النوع اللي كيعجبني هكا نشقى في واحد البلاصة اللي هكا مزوقه متوله. كاين اللي كيقول لي مشارجيه، ولكن انا بالنسبة لي هكا كنرتاح، كل واحد وكيفاش. انا كيجيني ما مشارجياش، يعني ما مشارجياش بداكشي اللي ماشي مهم، ولكن ضروري هكا ما نشوفش l'espace خاوي بزاف، ضروري نشوف، المهم نشوف l'espace نقي. اول حاجة ومن طبيعة الحال نشوف اختي زوين مشيت خديت هي هادشي. المهم راه ماشي هادشي اللي فيها هو اللي خديت. البنات هاد القريعات هادو، انا من عشاق القراعي ديال الزاج، منظمات en général، هادو كيصفيوني. المهم خديت البنات دوك القريعات اللي كيعجبوني. المهم غادي كاع التقدير اللي غتبان لكم البنات هاد المرة خديت غير les rangements بزاف، خديت هادو غنقاد بعدا هادو. كل حاجة، اي حاجة قصاره غنقادها هي الاولى، عاد نشارك معكم الاخرى. ودوك البنات les tasses اللي قلت لكم خديتهم من المرجان ديك المرة، ان شاء الله غنبارطاجيهم معاكم. هادو كنت كنحماق على قراعي ديال الزاج هادو، والله ما عرفت القياس اللي كيهزو، ولكن من عيني زعما كنقول غيهزو نص كيلو. كنبغيهم هكا الثلاجة، شلاضه بقات ليك، هكا الزيتون، بزاف ديال الحوايج، les pâtes هكا كنت عندك كمية شي قليله. مثلا الروز انا ما كناخذوش بزاف، كناخذ غير كمية قليله نقدر نديرو فيه الفول غالبا. بحال هاد الحوايج البنات كناخذ واحد الكمية قليله اللي على كلشي قريب. المهم خديت منهم البنات 8، و déjà كنت خديت وحده هي 9. في الاصل كنت بغيت 10 ولكن ما لقيتش عندي، لقيت صافي هادشي اللي بقى صافي. خمل غا استحالة صافي، لقيت هادشي اللي بقى عنده صافي وخملت ليه المحل ديالو. هادشي كان. المهم الغليقات البنات ما نديرهمش في la vaisselle، ما عرفتش واش خافي يتقشروا ولا شي حاجة، واخا كيبانوا ليا زعما qualité زوينة. المهم غادي ندير غير قريعات. ياسير شوية السكر، غندير هكا غير قريعات يتغسلوا ويتعقموا. المهم ها هما خديت 8، 9 خلاص البنات. راه قلت لكم راها عندي، درت فيها الزيت وداك النهار راه شاركت معكم وعجبتني صافي وخديت هادو. المهم غادي ندوز البنات دابا نقادهم في la vaisselle، وان شاء الله نشوفوا شنو غادي نديرو فيهم. المهم البنات غادي نكمل معكم هكا بالتسجيل لان كان عندي الصداع، ما كرهتش نبقى هكا داويه معكم مباشرة، كيجي زوين وفي نفس الوقت انا كيجيني ساهل على انني ندير مونتاج، ولكن اختي راه كان الصداع ديال الدراري بزاف بزاف ما خلاونيش باش ندوي على خاطري. ايوا المهم البنات خديت هاد les tasses هادو، راه كنت شاركتهم معكم، راه من ديك المرة فاش خديتهم، راه خديتهم من ديك المرة غير ما بارطاجيتهمش معكم. زوينين البنات صافي والله قلت خليتهم مجموعين، قلت خليت نشاركهم مع البنات عاد باش نبدا نستعملهم. اكثر حاجة البنات عجبتني فيهم هما les sous-tasses ديالهم، هانتي اختي بالخشب هادو بالبديع واعرين بزاف بزاف، الشكيل ديالهم زوين و يعني متوفرين، تقدري تلقايهم الثلاجة بالله الله يحفظ وتهرست لك شي وحده ولا هذا، تقدري هكا تلقاي هاد ال service هذا زوينين بزاف. هاد les sous-tasses خلاص حمقوني، انا نكذب عليكم البنات، انا راه على قبل هادو خديتهم على قبل هاد les sous-tasses خديت دوك les tasses. ما les tasses في البيض راه déjà عندي وفين ما مشيتي راه كتلقايهم، ولكن هاد les sous-tasses اختي بالخشب حمقوني، وحتى هاد الخشب، هاد الخشب اختي اللي فيهم غزال بزاف بزاف، تقدري تستعمليه مع اي حاجة. طلب لك شي واحد حتى غرف ديال الماء تحطيه فوق منه وتعطيه ليه. المهم عجبنتي بزاف بزاف، نتمنى ان شاء الله تكوني انت كنتي عجبنت. بالنسبة للبنات الثمن راه خديتهم ب 49.9، المهم راه 50 درهم باش خديتهم، زوينين وباقيين البنات، راه باقيين عندهم، اللي باغا تاخذ منهم راه باقيين، راه موجودين في مرجان. وهذا اللي كنقول لكم راه مرجان ديال بوسكور، هاد البليصه اللي يلا حلات جديدة راه زوينة بزاف البنات. وراه واحد الراس كيقول لي نمشي نزيد اخرين باش ندير 12. المهم قولوا لي رايكم واش نزيدهم ولا لا. واحد الحاجة البنات بغيت نستشر معاكم بعدا ضروري هادي قبل ما نكمل معاكم هاد la vidéo. فاش اش من وقيته البنات تبغوني نحط لكم les vidéos، واش مع 8 ديال الليل ولا مع 2 ديال النهار؟ please البنات بغيت كلكم تجاوبوني، واش نحطو نبقى يعني نوليو نحطو نبدا نحط معكم هكا les vidéos مع 2 ديال النهار ولا 8 ديال الليل. المهم غادي نشوف البنات. يعني اللي كثير راه غادي نبدا نحط فيه. المهم خديت البنات هاد les rangements، يا اختي يا اختي يا اختي، على مزيناتهم، حمقوني هادو. خديتهم في مرجان، غزالين بزاف، la qualité ديالهم فنه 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 فنه، غلاضين، واحد la qualité فيهم زوينة البنات. هاد les rangements الا لقيتوهم خذوهم بعينكم مغمضين، فاش ما حطيتيهم اختي زوينين، في الدوش، في بيت النعاس، بيت الوليدات، الكتوبه، الالعاب، الكوزينه، داكشي اللي بقى لك ديال التقديه، داك ديال التموين، عرفتي، passe-partout، غزالين. وخدي تاني هاد les rangements اخرين، هاد الكبار هادو حتى هما زوينين بزاف بزاف. اكثر حاجة البنات عجبتني فيهم هما كبار، يعني راه القياس ديال جوج من هادو. هادو البنات خديتهم خصيصا للبيت النعاس، هكا كيكونوا مثلا شي حويجات صغار كطويهم، سبحان الله، عرفتي دوك الحويجات الصغيورين، mais واخا طوي حتى شعيه كيبانوا لك ما مطويينش، كيبانوا لك ما منظمينش، تقدري ديريهم فيه. تقدري ديري مثلا les couches ديال وليداتك، تقدري ديري المهم بزاف ديال الحوايج. هادو خديتهم على قبل بيت النعاس. المهم البنات غادي نجربهم، اكثر وحدين بانوا ليا عمليين وزوينين راه غادي نزيد منهم، واش هادوك البيضين ولا هذا البنات راه blanc cassé، حتى هو غير مايل لل gris شويه. المهم راه حتى هو في البيج. المهم كلشي المنظمات راه كيعجبني البيض، البيج، هادو هما الالوان اللي كيعجبوني. المهم هادو في البيج، الاخرين في البيض. المهم جاو البنات غزالين بزاف بزاف وكبارين كبيبرين، يعني راه غيهزو شحال من حاجه. صافي هنا البنات خديت هذا ديال داوني، خديتو حتى هو من مرجان، غزال البنات بهذا البارفان هذا. قلت غادي نبدل هاد الشهر هذا، نجرب هذا بلاصة ديال بيم. عرفتي البنات ريحته فنه كتحمق. هنا ما ديوش ليا على محمد بارك كيقاد شي حاجة في الفيسات حدايا وصافي وانا كنصور. المهم هادشي البنات، هادشي اللي كاين، هانتوما شفتوا معايا، بارطاجيت معكم كلشي يا اختي، غزالين بزاف. وصافي دابا غادي ندوز باش غادي نحط ديك القريعات باش يتغسلوا ويتعقموا. صافي وان شاء الله غدا في فيديو جديد ولا بعد غدا، المهم على حساب، غادي نشارك معكم هكا شنو غادي ننظم فيهم، شنو غادي نحط فيهم. المهم اي حاجة درتها البنات راه غادي نبارطاجيها معكم، غير الله يجيب الصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي، هادشي اللي بغينا. المهم البنات ما تنساونيش من داكشي اللي قلت لكم، واش نبدا نحط les vidéos مع 8 ديال الليل ولا مع 2 ديال النهار. خليت لكم le choix نتوما، لان نتوما اللي كتفرجوا، شوفوا لي الوقيته اللي تبغيو. هنا البنات درت واحد بداز، عرفتي بلا ما نقول لكم، المهم ما نحتاجش نقول هذا راه كنت كنتيني غميدي الموت الله الا الموت سيوت. يا سلام، انا اصلا راه هذه هي الاكلة المفضلة عندي، النهار كندير اختي هذاك هو نهار العيد عندي، كنحماق عليها. المهم شاركت معكم البنات الطريقة لان سبق لي وشاركتها معكم، سبق لي وحطيت لكم الفيديو ديال بداز، غادي نخليه لكم في صندوق الوصف اللي حطاه اللي شاركت معكم la recette. وهنا البنات غادي نشارك معكم واحد الوصفة درتها لل goûter للوليدات، واحد الكيك ديال الليمون. دابا راكم عارفين الحال بارد، الليمون زوين في هذا الجو هذا، كنحاول نعطيه ليهم بزاف، كنحاول سوا في العصير سوا مع المخينزه سوا ندير ليهم وصفات به وصافي هادشي اللي كاين. المهم هنا البنات خديت المندرين وطحنتو عصرتو، هانتوما غادي تشوفوا معايا. غادي نستعملوا في هذه الوصفة هذه اللي غادي نشارك معكم تقريبا واحد ايطرو قل واحد الكاس هو اللي غادي يشيط ليا، المهم قولوا ايطرو نيت هي اللي غادي تجي في هذه الوصفة هذه اللي غادي نشارك معكم. المهم راه كتجي البنات بنينه بزاف بزاف، انا صراحة حمقاتني، عجبتني والله الا عجبتني، جات زوينة بنينه، ما حامضه ما والو، بالعكس جات رائعة. المهم غنشارك معكم هذا الكيك هذا اللي زوين بزاف بزاف ديال الليمون. عشاق الليمون بانوا هنا، واخا انا من عشاق الحامض عشاق الحوامض انايا كيعجبني مثلا الكيك ديال ال citron هو اللي كيعجبني بزاف، les citrons هما اللي كيعجبوني اصلا في اي حاجة. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات، نتمنى ان شاء الله الفيديو هذا كنت يعجب كيف العادة. غادي ترجمت التعاليق ان كنت les likes ديال، المهم صراحة les likes هما اللي كيخليو الفيديو يطلع، لان راه كتلقاي مشاهده مزيانه في la vidéo، ولكن les likes كتلقايهم قلالين بزاف بزاف. اختي واش كتخلصي عليهم اختي؟ واش كتخلصي عليهم؟ ديري لنا like. ايوا صافي. المهم البنات غنشارك معكم هذا الكيك هذا غزال بزاف، غادي نشارك معكم بجوج بيضات، غادي ندير جوج حبات ديال البيض وغادي نطربهم مزيان. البنات اللي ما عندهاش الطراب راه ماشي ضروري، ماشي ضروري نهائيا في هذه الوصفة هذه. مازال هكا les génoises ولا شي وصفات اللي كنقول لكم ضروري، راه ضروري. هذه الوصفة ماشي ضروري لانها غادي نكثروا فيها السوائل، donc ماشي ضروري. كاين الا كاين مستحب، ما كاينش ما كاينلاش. هنا درت كاس ديال السكر سنيده، المهم درتو عامر لان راكم عارفين الليمون ما كيكونش حلو بزاف 100%، راكم عارفين. المهم والحلاوه كتبقى على حسب الذوق ديالكم. صافي نص كاس البنات ديال الزيت، ما تعمروش الكاس، غلط اختي، التعمار ديال الكاس راه كتحسي بالكيكه مزيجه ما كتجيش زوينة. نص كاس، وغادي ندير جوج كيسان هكا ديال اتاي ولا ديال العنبه ديال البرتقال اولا ديال عصير الليمون، هانتوما شفتوا معايا. وصافي وغادي نخلط كلشي مزيان مزيان. وصافي غادي نبدا نضيف الدقيق على حسب الخليط. هانتوما غادي تشوفوا معايا تقريبا كتدخل لكم 200 غرام هكاك ديال الدقيق اللي كتدخل لكم، يعني تقريبا واحد جوج كيسان كبار ديال العنبه ديال الدقيق حتى 2.25 ديال الدقيق. صافي كتخلطوا مزيان البنات. كنقول لكم سواء خلطتوه هكا بالضراب اليدوي ولا بهذا الضراب هذا، راه كنشكلوا الرقم 8 وكيبقى في السطح ديالها واحد الثواني عاد باش كيختفي. هذا هو القوام الصحيح ديال الكيك. ها نتوما شفتوا معايا القوام، ها كنتي نتزرمتي تنيمتي هذا اللي كنت. ايوا صافي غادي ندير 8 غرام، غادي ندير جوج خمارات ديال 8 غرام البنات، جوج بيضات بجوج خمارات، وإلا زدنا البيضة الثالثة كنديروا 4 ديال الخمارات. صافي une fois البنات كنفوتوا 3 ديال البيضات كنستعملوا 4 ديال الخمارات. حتى الا درتي 4 ديال البيضات ديري 4، صافي الله العظيم، حتى الا درتي 4 ديال البيضات ديري 3 ديال الخمارات، 3 ديال البيضات 3 د الخمارات، 4 د البيضات 3 د الخمارات. صافي ما كنفوتوش 3 د الخمارات في الكيكه. صافي البنات المهم انا درت فيها جوج بيضات، نتوما شفتوا معايا درت فيها جوج خمارات. صافي ومباشرة غادي نخويها في هذا ال moule هذا، ال moule العجيب ولا ال moule الغريب، هانتوما شفتوا معايا. بعد ما دهنتو بالزبده ورشيتو بالدقيق صافي، وكان هكا كنسقطرو مزيان، ما يبقاش فيه الدقيق بزاف، ما يبقاوش دوك الكرات ديال الدقيق لاصقين فيه. ايوا صافي هات توجد، صافي تصير خصها فران. المهم عافية البنات مهيله من التحت فقط، 180 درجه حتى 170 درجه، غير من الاسفل فقط حتى كتحمر. عندي كاس ديال العنبه ديال الليمون عصير البرتقال اللي خويتو فوق من الكيكه ديالي وخليتها تشرب. صافي المهم كتخليوها تشرب غير واحد دقيقة فحال هكاك، صافي كتزولوها من ال moule باش ما تلصقش ليكم. هنايا البنات عندي معلقه حتى لجوج ديال السكر على حسب الذوق ديال السكر، وجوج معالق كبار ديال crème pâtissière. البنات اللي ما عندهاش la crème pâtissière غادي دير نشا، ولكن المذاق ديال النشا البنات راه ما زوينش نهائيا. كنفضل اللي ما عندهاش la crème pâtissière تعوضو بجوج صفار ديال البيض ولا جوج صفار ديال البيض، لان كل معلقه ديال ال pâtissière كتعادل لينا بيضة وحده. غير الصفار ديال البيض البنات اللي ما عندهاش la crème pâtissière تعوضو بصفار البيض. صافي البنات وكنخلط كلشي مزيان فوق عافية مهيله، ها نتوما كتشوفوا معايا حتى كتعقد لينا الخليط ديالنا. بعد ما كيعقد كنديروا واحد راس معلقه ديال الزبدة باش كيبقى الخليط ديالنا crémeux و lisse. صافي يعني هذا هو الدور ديال الزبدة، وحتى كتكون عنده واحد اللمعة زوينة. نتوما غير واحد راس معلقه، قولوا كاع نتوما نص معلقه صغيرة وصافي. وكنخلطها مزيان لان الكمية la quantité راه ما عندناش كبيرة بزاف. ايوا صافي وغادي نخويها مباشرة في ديك البليصه، ها نتوما في داك الفراغ، وغادي نخليوها حتى كتبرد. اصلا دابا الجو البنات راه بارد، دغيا كتبرد لكم، دغيا كتماسك لكم. وصافي كتزوقوا اختي، التزيين كيبقى على حسب الذوق ديالكم بطبيعة الحال، وعارفاكم غادي تفنوا غادي تزوقوا احسن مني، علاش لا. صافي هنا البنات خديت غير واحد الحبة صغيرة ديال المندرينه قسمتها على 3 وصافي زوقتها هكا بواحد الوريقات ديال النعناع، كان عندي النعناع طري. وصافي هادشي اللي كاين اختي. نتمنى la vidéo ديال اليوم تنال الاعجاب ديالك. كيف العادة البنات والله ما كنسخى بكم وما كنسخاش بالتعاليق ديالكم، وكنفرح ملي كنحط لكم فيديو. ردي لواحد الاخت اللي قالت لواحد السيدة انها كتجيني متكبره اختي، هذاك رايك الشخصي. للاسف ما كيعجبنيش بنادم اللي كياخذ الراي غير مثلا شفتي واحد la vidéo ولا سمعتيني دويت ولا شي حاجة. بالعكس انا كنعرف التكبر ملي كتعاشري مع شي واحد عادة كتعرفيه وعاده كتعرفي شنو كاين، عاد كتعرفي بزاف ديال الحوايج عليه. ما عمرك شدي واحد الصورة سطحية. هاد البنات les vidéos مجرد صوره سطحية لاي واحد فينا، حتى شي واحد ما كيعرف le fond ديال الاخر من غير هذاك بنادم اللي كيعاشرو. المهم كيبقى اختي هذا ديال كتبقاي نتيا اختي خره. كتبقاي اختي حره، كتبقاي حره يا اختي في الراي ديالك، هادشي اللي كاين. المهم اختي حنا متواضعين الحمد لله، ومن تواضع لله رفعه، وما كاين لاش غادي نتكبروا. حنا حتى شي حاجة ماشي ديالنا، كلشي ديال الله. ايوا هادشي اللي كاين الحبيبة ديالي. المهم كيف العادة البنات، ما تنساونيش من les likes ديالكم، التعليق ديالكم الزوينين، وما تنساوش بارطاجيو la vidéo مع اكبر عدد من الاصدقاء. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، وصفه جديدة وروتين جديد. وضروري تكون تبدو هذا كنتي غير حقا كنت يلا اللي ندت حبيبين. قربوا يا اختي الحباب، والله ما كرهت شي جماعة معكم. الله يكبر بكم، والله يكبر بكم على التعاليق ديالكم الزوينين. تنمرت كنت بزاف بزاف كل فيديو قد كنتيني، علاش لا؟ لان القناة تستمر زر كنت القناة نيات دايس كنت ال courage داتي تتاوي غزر كنت. ايوا شكرا بزاف، الله يخليكم ليا، والله يخليني ليكم اختي. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. الى الفيديو المقبل ان شاء الله.